شبيهم البنات هذوما كي عراو رواحهم في تونس ما خذت succès كبير ياسر وديما ما وقفناش معاهم؟ pourtant نحن بلاد التكحيل، بلاد العراوي، مطلفين الرجال، ماناش بلاد التكحيل. وكان نساء قالوا يزي عيب. لا يا اختي، انت ما تحبش تعرف الواقع، surtout كان نساء الكبار كي بساعدوا. انا راجلي 20 سنة يعيش معايا و40 سنه، نعرفه ما يكحلش. يظهر لك اختي اللي متحققه ما راجلها ما يكحلش، تهزوا للطبيب خير. من توا باش نحكيو، تونسي اكبر كحال في العالم. تونسي انظف واحد فينا تتعدى انثى عينه تعمل. لا، تونسي دودو يكحل. لكن عندنا زوز انواع نتاع تكحيل. عندنا الكحاله ال moderne، هي génération تاعي اصغر شويه، وكل كبار ذيك الكحال الصندي كركلي، هديهم ربي قد ما هديه ربي قد ما هو كحال هذاك. خلينا نحكيو على الاولانيين. الاولانيين ma génération، يبدا من 30 حتى ل 40 سنه، يا خاطب يا معرس. bon، نقولوا نحن الشاب تونسي ليه عامين معرس، معناها ليه 7 سنين يعرف صاحبته، ما عادش 7 سنين كيف اخته تولي تحرك له حتى شعره، اللحم يخاوي كما يقولوا الكبار، تولي تقول له bisou يقول بوس خوك، ما يكحلش. لكن المراة التونسية مهفه ياسر، تعرفوا بعد عامين تقول لك ça y est انا برد معايا، ولا تحكي نتاع بروتوكول. مهفه ياسر المراة التونسيه، فهمتها الحكاية على ثلاثة نقاط. تغزر له دوب ما ترى انثى متعديه، تعرفوا باش يكحل، تعمل تك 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 تك. المكحول عليها، المكحول لاجلها، والمكحل فيه. tour de contrôle. المراة مهفه ياسر، تك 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 تك، تتهنى ما كحلش. دوي اختي، في التك الاخرانية نتاعك نحن نديكلونشيو التكحيله نتاعنا، هذيك اسمها التكحيله اوتوماتيك، ونظهروا ما نكحلوش. لك تهز الماس تلقى نعمل. هذه التكحيله ال moderne. نجيب لك نساء الكبار اللي قالت لك انا لي 40 سنة مع راجلي بسعد ولد في العبد اللي عمره ما ريته يكحل. اختي، ليك 40 سنة مغفله. اولا سي عريت نحن عامين عرس ولات كيف اخته. انت 40 سنة كيفاش تولي؟ مش اخته، مش امه، مش مماته، انت عبارة عنده قبر في الدار. لاحظتش قبل ما يرقد يقرا في الفاتحة عليك انت؟ والله يرحمها، كنت مرة تحفونه، كنت طيب لي بعد ساعات يحط شوية زوال فوق الفرش، نقص كان يحط لك كل واحدة الرخام هذاك، توفت الله يرحمها منذ سنوات. تحبوا ما يكحلش؟ كيفاش يكحل هذاك؟ مرأة تونسية كيف كيف كالعادة، كبيرة ولا صغيرة، ديما دوب ما تشوف أنثى تعرف روحها في خطر، حتى قطوس. عاد نساء الكبار مش كيف بناتنا كلي لا تك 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 لحد شيء بتعملك. اختي وقتها يخطف عليك هذيك نتاع الكلب اللي في الكرهبه اللي تعمل هكا من تالي ويبدا يتبع فيها المراة وهي كلها هكا، شكل البلاد والركاك، هي نعم الله عليك، لا تحشم لا شعره، يا حسرة شكلي فاش لابسه وكل شيء والمحزوق والميني، كان نشدك نربيك. هذا ما يكحلش اختي، هذا مش يكحل برك، هذا قنطر بيك، عاملك قنطره. bon، كي وافقتوا على التكحيل وصفقتوا، معناها موافقين وضحكتوا، donc نحن بلاد نكحلوا برشا. نرجعوا لسؤالنا الاولاني: علاش جماعة ال féminin، البنات هذوما امينه وزوز روسيات ما نجحوش؟ pourtant نحن بلاد تكحيل، normalement راهي بلاد كاملة معاهم. خذيت la vidéo تاع البنات اللي عراو رواحهم، j'ai étudié l'affaire de très près، خدمتي pour les besoins du sketch s'il vous plaît. قعدت نثبت، فهمت علاش ما نجحوش. عندكم الحق، ماهمش ينجحوا à vie هذوما. سلعه بصراحة ما تنجح الجمله. السلعة هذه هنا، نحن بلاد الخيرات، الكسكسي والمقارونه وعايش بنتي كول باش صحتك. ايه هكا امينه قالبه الدنيا وتصور معريه روحها، تقول عندك لاستيك دم، ماش بيك يا واه ذي ذو مستيحي بهم دولة. وكل روسية جايبينها من روسيا، تقول كعبتين كرموش شايحين بيسر. اخذ ان شاء الله تشب واحدة فيهم تقول مماتي يغسلوا فيها لهنا. هذو مستيحوا بهم حكومة؟ جيب حاجة باهية تشوف شعب كامل معاك، اللهم صل على النبي.